السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله غادي نديرو communication et acte de langage, évaluation et consolidation, تقويم ودعم للوحدة الثانية، personnalité et monument، شخصيات ومعالم، الأسبوع العاشر، صفحة رقم 50. objectif، الأهداف. الهدف الأول s'informer et informer sur un lieu، يعني سانفورمي أنا كناخد معلومات، انفورمي كنعطي معلومات سور ان ليو حول مكان معين. الهدف الثاني سانفورمي اي انفورمي، يعني أنني غادي ناخد معلومات ونعطي معلومات سور اون بيرسون سيليبر، حول شخص مشهور. جو برودوي، أنتج. La première question demande et ou donne à tes camarades، يعني غادي تطلب أولا غادي تعطي الأصدقاء ديالك des informations، معلومات sur l'un des monuments proposés، يعني غادي تطلب أو غادي تعطي للأصدقاء ديالك معلومات حول إحدى المعالم المقترحة. بالنسبة للمعلمة الأولى فهي بلاص جامع الفنا مراكش، يعني ساحة جامع الفنا الموجودة بمراكش. غادي نعطيو فقط بعض المعلومات حول هاد الساحة، ساحة جامع الفنا. ممكن نقولوا لا بلاص جامع الفنا مراكش، ساحة جامع الفنا بمراكش. لا بلاص جامع الفنا est une célèbre place publique à مراكش، يعني ساحة جامع الفنا هي ساحة مشهورة بوبليك عمومية à مراكش بمراكش. Ce lieu traditionnel، يعني هذا المكان التقليدي populaire الشعبي attire plus d'un million de visiteurs، يعني يجذب أكثر من مليون زائر chaque année، كل سنة. Elle est située près de la mosquée Koutoubia، يعني هذا المسجد هذا يقع يعني هاد الساحة هذه تقع قرب مسجد الكتوبية. Elle est devenue l'un des symboles، يعني هي أصبحت من أحد الرموز. Elle est devenue l'un des symboles de la ville، يعني أصبحت أحد الرموز المدينة. يعني ما يمكنش أننا نقولوا يعني مراكش وما نقولوش ساحة جامع الفنا، يعني ولات مرتبطه بها. يعني ما يمكنش عاوتاني شي واحد يمشي لمراكش وما يمشيش يشوف ساحه جامع الفنا، يعني ملي كنقول مراكش راه كنقول ساحه جامع الفنا. Elle est devenue l'un des symboles de la ville depuis sa fondation au 11e siècle، يعني أصبحت من رموز هذه المدينة منذ تأسيسها في القرن ال11. Cette place triangulaire، يعني هذه الساحة الشكل ديالها على شكل مثلث، est entourée de restaurants، يعني محاطة بالمطاعم. Il y a une variété de services، يعني هناك يعني خدمات متنوعة telles que soins dentaires، يعني ديك العلاجات ديال الأسنان. كاينين هادوك كاينين شي ناس ملي كيكونوا كيحيدوا السنان إلى غير ذلك. ميدسين، يعني الطب، ديك الطب التقليدي، يعني العلاج بالأعشاب إلى غير ذلك. كونتور، دوك الحكواتي اللي كيكونوا دايرين الحلقة وكيحكيو دوك الحكايات القدام. بويت، الشعراء أيضا كنلقاوهم حتى هما كيكونوا ديك الحلقات تما في ديك الساحة ديال جامع الفنا. كاينين لي كونتور، الحكواتي اللي كيحكيو، كاينين الشعراء، كاينين لي شارمور دو سيربون، دوك اللي كيكونوا عندهم داك الناس اللي كيكونوا عندهم دوك الثعابين الى غير ذلك. 3 بوين. اذا نعاودوا عاوتاني نديروا قراءه اخرى. لا بلاص جامع الفنا مراكش. La place جامع الفنا est une célèbre place publique à Marrakech. Ce lieu traditionnel populaire attire plus d'un million de visiteurs chaque année. Elle est située près de la mosquée Koutoubia. Elle est devenue l'un des symboles de la ville depuis sa fondation au 11e siècle. Cette place triangulaire est entourée de restaurants. Il y a une variété de services
tels que soins dentaires, médecine, conteur, poète, charmeur de serpents, etc. ندوزو دابا المعلمة الثانية. المعلمة الثانية موسكي كتبية مراكش، يعني مسجد الكتبية أيضا الموجود بمراكش. وغادي نعطيو أيضا بعض المعلومات على هذا المسجد. لا موسكي كتبية مراكش. La mosquée Koutoubia est la plus importante، يعني مسجد الكتبية est la plus importante de Marrakech، يعني هو أهم مسجد في مراكش. Et a été l'une des plus grandes du monde، يعني وكان يعني واحد من أكبر المساجد du monde islamique، يعني في العالم الإسلامي. à la fin de sa construction en 1157، يعني كان هو يعني من أكبر المساجد في العالم الإسلامي في نهاية بنائه، يعني في سنة 1157. La construction de la Koutoubia، يعني البناء ديال مسجد الكتبية a débuté en 1147، يعني بدأ يعني البناء ديال هذا المسجد هذا ديال الكتبية بدأ سنة 1147 à la demande du calife الموحد، يعني تحت طلب الخليفة الموحد عبد المؤمن. Le minaret de la mosquée Koutoubia mesure 77 mètres de haut، يعني هاد الصومعة ديال المسجد الكتبية الطول ديالها 77 متر ديال العلو. Il s'agit donc du point de vue le plus haut sur toute la ville، يعني يتعلق الأمر بالنقطة الأعلى، يعني هو يعني أعلى شيء في المدينة بأكملها. Cet impressionnant édifice، يعني هذه البناية المدهشة المثيرة للإعجاب religieux، يعني هذه البناية الدينية impressionnant مدهشة أو مثيرة للإعجاب mesure 80 متر، يعني القياس ديالها 80 متر دو لون ديال الطول، قياس الطول ديالها 80 متر دو لون et 60 متر دو لارج، و 60 متر ديال العرض، 80 متر ديال الطول و 60 متر ديال العرض، يعني أنها بناية عظيمة جدا. نعاودو نديرو واحد القراءة أخرى. لا موسكي كتبية مراكش. La mosquée Koutoubia est la plus importante de Marrakech et a été l'une des plus grandes du monde islamique à la fin de sa construction en 1157. La construction de la Koutoubia a débuté en 1147 à la demande du calife al-Mouhed عبد المؤمن. إذا هنايا خاصنا واحد البي عبد، هنايا خاصني بي عاد دي، غادي نزيدوها هنايا عبد المؤمن، يعني الخليفة الموحدي عبد المؤمن الموحدي. Le minaret de la mosquée Koutoubia mesure 77 mètres de haut. Il s'agit donc du point de vue le plus haut sur toute la ville. Cet impressionnant édifice religieux mesure 80 mètres de long et 60 mètres de large. ندوزو دابا المعلمة الثالثة اللي هي لا تور دو بيز إيطالي، يعني برج بيزا الموجود في إيطاليا واللي كيتسمى أيضا ببرج بيزا المائل. غادي نعطيو أيضا بعض المعلومات عليه. لا تور دو بيز إيطالي. لا تور دو بيز يعني برج بيزا est une tour en marbre، يعني هو برج من الرخام qui se trouve à Pise en Italie، الموجود في بيزا بإيطاليا. Il fallut environ 177 ans،
كان خاصهم تقريبا 177 يعني سنة aux architectes للمهندسين pour la construire en raison de problèmes de terrain. يعني كان خاصهم تقريبا 177 عام لهذوك المهندسين باش يبنيوه، لان كان عنده شي مشاكل في الارض، يعني حتى بداو يبنيو ولقاو بان الارض مايله ومالت، وعاودوا ولاو عاوتاني يعني داروا فيه شي اصلاحات، وبقى يعني حاولوا باش يخليوه هكاك مائل. La première pierre fut posée en 1173. يعني البدايه ديالو او الحجره الاولى اللي تحطات فيه يعني باش بداو البناء بداو في 1173. et la dernière واخر حجره يعني اخر يعني في سنه البناء ديالو en 1350 يعني سنه 1350. elle a été inaugurée en 1373 يعني دشنت يعني قاموا بتدشينها سنة 1373. sa hauteur est يعني العلو ديالها est de 58,36 متر، يعني العلو ديالها 58.36 متر، 58.36 متر يعني راها عالية. elle pèse يعني كتوزن الوزن ديالها 14,000 يعني 14 طن، 14,453 طن، 14 طن و 14,000 عفوا 14,453 طن، 14,453 طن. elle a un diamètre يعني عندها واحد القطر de 15,5 متر à la base. القطر ديال القاعدة ديالها 15.5 متر. elle se compose de 8 étages يعني كتكون من 8 ديال ليطاجات. et il faut monter يعني وخاص باش تطلع حتى الفوق خاصك il faut monter 293 marches، خاصك تطلع 293 درجة pour arriver au sommet باش توصل إلى القمة. نعاود نديرو قراءة أخرى. la tour de Pise Italie. La tour de Pise est une tour en marbre qui se trouve à Pise en Italie. Il fallut environ 177 ans aux architectes pour la construire en raison de problèmes de terrain. La première pierre fut posée en 1173 et la dernière en 1350. Elle a été inaugurée en 1373. Sa hauteur est de 58,36 mètres. Elle pèse 14,453 tonnes. Elle a un diamètre de 15,5 mètres à la base. Elle se compose de 8 étages et il faut monter 283 marches pour arriver au sommet. La deuxième question. La deuxième question demande et ou donne à tes camarades يعني اطلب واعطي أو اطلب أو اعطي لأصدقائك des informations sur l'une des personnalités proposées. معلومات حول الشخصيات المقترحة. غادي نشوفوا الشخصيات اللي عندنا. بالنسبة للشخص الأول فهو الملك محمد الخامس. غادي نعطيو فقط بعض المعلومات حول الملك محمد الخامس. لو روا محمد 5. إذا الاسم ديالو بالكامل سيدي محمد بن يوسف. سيدي محمد بن يوسف ني لو 10 أوت يعني ولد يعني في 10 غشت 1909 أفاس. يعني ولد يعني سنة يعني ولد في 10 غشت 1909 بفاس.
est mort le 26 février 1961 à Rabat. ومات يعني يوم 26 فبراير سنة 1961 بالرباط. a été sultan يعني كان سلطان منذ يعني ما بين 1927 et 1953 puis roi ثم أصبح ملك 1957 et 1961 يعني حتى السنة ديال الوفاة ديالو. محمد بن يوسف est le troisième fils يعني هو الابن الثالث du sultan مولاي يوسف، الابن الثالث ديال السلطان مولاي يوسف. En 1927 il succède à son père يعني من في سنة 1927 يعني خلف الأب ديالو يعني وأصبح يعني هو السلطان في بلاصة الأب ديالو. نشوفوا الشخص الثاني عفوا هو ماري كوري. ماري كوري كنا عطينا عليها بعض المعلومات وكنا شفنا في النص ديال ماري كوري يعني المعلومات الخاصة بها. غادي نعطيو فقط بعض المعلومات لقطات. دونك ماري كوري اني هنايا كنت نسيت هذه وزدتها هنايا يعني ولدت لو 7 نوفمبر 1867 يعني ولدت في 7 نوفمبر 1867 à Varsovie en Pologne يعني تولدت في بولونيا. est morte en 1934 وماتت سنة 1934. en 1895 يعني سنة 1895 elle se marie avec un professeur à la Sorbonne يعني تزوجت بأستاذ في جامعة السوربون. elle et son mari ont gagné يعني هي والزوج ديالها شنو ربحوا ont gagné ensemble le prix Nobel يعني حصلوا على جائزة نوبل. هذه الجائزة هذه كيحصلوا عليها يعني العلماء اللي كيكتشفوا يعني شي حاجة مزيانة بزاف. لو بري نوبل en 1903 يعني سنة 1903. en 1911 يعني وسنة 1911 elle obtient un second prix Nobel يعني حصلت يعني في سنة 1903 حصلت هي وراجلها على جائزة نوبل. في سنة 1911 elle obtient un second prix Nobel يعني هنايا بوحديتها. cette fois-ci en chimie يعني في هاد هنايا حصلت عليها في الكيمياء. pour ses travaux sur le polonium et le radium يعني اللي اشتغالها على واحد المادتين اللي هما البولونيوم والغاديوم اللي هما واحد المادتين مشعتين. ندوزو دابا الشخص الثالث اللي هو ألبير إينشتاين. ألبير إينشتاين غادي نعطيو معلومات على ألبير إينشتاين. ألبير إينشتاين né en Allemagne يعني ولد بألمانيا en 1879 يعني سنة 1879 est mort en 1955 ومات سنة 1955. est un physicien théoricien يعني هو واحد الفيزيائي اللي كان كيدير التجارب. il a reçu le prix Nobel de physique يعني حصل على جائزة نوبل في الفيزياء en 1921 سنة 1921 pour son explication de l'effet photoélectrique يعني لشرحه للتأثير الفوتوإلكتريك. هاد المصطلح هذا يعني الا بغينا نقولوه بواحد الطريقه مبسطه هو الانبعاث ديال واحد الالكترونات يعني واحد العناصر اللي هي دقيقه جدا تحت تاثير الضوء. il a réussi à établir une équivalence يعني ونجح باش يقيم واحد l'équivalence توازن entre la masse et l'énergie d'un système يعني نجح باش يلقى واحد العلاقه ديال التوازن ما بين لا ماس الكتله et l'énergie والطاقه d'un système ديال واحد الوضع معين d'un système.
dans la culture populaire يعني في الثقافة الشعبية son nom et sa personne sont directement liés aux notions يعني في الثقافة الشعبية ديالنا يعني الاسم ديالو والشخصية ديالو يعني دائما كيرتبطوا لينا بالانتيليجونس بالعبقرية يعني بالذكاء دو سافوار ديال المعرفة اي دو جيني ديال العبقرية. يعني منين كنقول ألبير إينشتاين نيشان كيمشي لينا عقلنا للذكاء المعرفة العبقرية. يعني حتى في الدارجة ديالنا كنقولوا مالي واش انا هو ألبير إينشتاين غادي نعرف كلشي يعني كنقولوها حتى في الدارجة ديالنا راه كنقولوا يعني لانه هو كان ذكي بزاف. اذا هكذا كنكونوا سالينا الصفحه ديالنا رقم اذا مازلنا هنايا 3 يعني هاد السؤال الثالث هو نفسه داكشي اللي كنا قلنا غادي نوليو نديروه هنايا. cherche et présente à tes camarades un monument ou une personnalité de ton choix. يعني انك غادي تختار واحد معلمه او واحد الشخص من الاختيار ديالك. Pour cela, prépare les informations que tu veux donner. يعني غادي توجد هذوك المعلومات اللي انت خاصك اللي انت باغي تعطي. Utilise différentes expressions selon le genre d'information à donner. وغادي تستعمل مختلف العبارات يعني حسب النوع ديال المعلومات اللي انت باغي تعطي. Fais ta présentation devant tes camarades. وغادي دير التقديم ديالك امام الاصدقاء ديالك. إذا هكذا كنكونوا سالينا الصفحة رقم 50. إلى حصة المقبلة إن شاء الله. شكرا جزيلا على المتابعة وإلى اللقاء.